بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في هذا الحصه غنديرو غنتبعوا لي على الليميت. ان شاء الله في الحصه المقبله غنديروا لي ديريفي، ومن بعد نديرو لي تابلو دو فارياسيون، ومن بعد ان شاء الله ندير لكم التمارين اللي تعطات في الباك. نبدا بالبروبابيليتي اللي كتخلق التلاميذ، ان شاء الله نبسطها مزيان، ثم بعد ذلك لي نومبر اكسبونونسيال، لي نومبر باردون كومبلكس. ان شاء الله كل سميتو من بعد ان شاء الله ندير لكم نبسط لكم جميع الاخر اللي تعطات في الامتحانات السابقه. بسم الله الرحمن الرحيم. اذا نبداو. ها هي الليميت اللي مطلوبه منا. خصنا نجيبو هادشي اللي هنا يكون هنا. il faut faire apparaître au dénominateur 3x pour se ramener à une limite de référence. خصنا pour se ramener à une limite de référence, parce que la limite de référence c'est quoi? C'est limite de exponentielle de quelque chose sur quelque chose, sur la même chose. Ce qu'on a ici, il faut qu'il se trouve au dénominateur aussi. هذا هو la limite de référence. تفقين؟ هي هذه اللي هي la limite de exponentielle de شي حاجة على تلك الحاجة. Lorsque x tend vers plus l'infini ردوا البلا، إذا il faut faire apparaître لأن عندنا هنا plus l'infini. ها هو درنا في 3 باش يجيب لنا هنا. واش غيرنا شي حاجة؟ لا، لأن لو كان نختزلو غيكون عندنا نفس الشيء، نفس داكشي اللي كان عندنا قبيله، ولكن هو راه غيجيب لنا اسمه. مزيان. دابا غنديرو هاد 3 هنا ونعوضو بغران اكس. هذا غيكون غران اكس وهذا غران اكس. عندنا ليكسبونونسيال دو اي غران اكس، لأن خص اللي يكون هنا يكون هنا. اكس تون فيغ بلس لانفيني. إذا ليميت de l'exponentielle de grand x sur grand x. Lorsque x tend vers l'infini, 3x tend vers quoi? Il tendra vers plus l'infini. إذا x تاع هو grand x il va tendre vers plus l'infini. فهم؟ لهذا قلنا grand x tend vers plus l'infini. مزيان. إذا ما هو la limite qu'est-ce qu'on a demandé? La limite de cette fonction. C'est égal à 3 fois limite ديال هذه. limite ديال هذه شنو هي؟ plus l'infini. Donc 3 fois plus l'infini c'est plus l'infini. متفقين؟ إن شاء الله نرى الثانية. عندنا هذا لو كان نديرو سميتو الآخر غيكون عندنا لانديتيرمين. ها هو et 0 plus 1 c'est 1, exponentielle de 1 c'est exponentielle de 1 c'est e, e moins e c'est 0, voilà 0 c'est une forme d'indétermination, forme d'indéterminée. 0 sur 0 خصكم تحفظوا هاد les formes d'indétermination، كتسموا les formes indéterminées ولا les formes d'indétermination. متفقين؟ إذا خصنا نديرو شي حاجة باش pour lever l'indétermination. هذا قلنا بأن إلا كان عندنا إكسبونونسيال دو أ بلس بي راه نقدر نردوه إكسبونونسيال دو أ بلس إكسبونونسيال دو بي. فهم؟ شفناه في الحصة الأولى والحصص اللي من بعدها. ها هو إذا عندنا لإكسبونونسيال دو أ فوا إكسبونونسيال دو بي غيكون عندنا إكسبونونسيال دو أ بلس بي، ولا عندنا هذا راه غيكون عندنا هذا. متفقين؟ هو اللي غنستبقو هنا. ها هو اش عندنا هنا؟ اكسبونونسيال دو ا بلس بي. اذا غيكون عندنا اكسبونونسيال دو ا فوا اكسبونونسيال دو بي اللي هو واحد، ما كنديروش. لاحظنا بان هنا هنا هذا عامل مشترك غنعملوا به. سي ان فاكتور كومون، دونك اون بو فاكتوريزي. ها هو ملي كان سميتو كيبقى لنا اكسبونونسيال دو اكس، وهنا غيبقى واحد لان هذا او فوا 1 ولا une fois 1 une fois e pardon e fois 1. donc مزيان. هذا نجيبوه لهنا، وهذه سي ليميت دو ريفيرونس تعرفوها ان شاء الله، درتوها في الكور. ها هي ليميت دو اكسبونونسيال دو x moins 1 sur x lorsque x tend vers 0 égale à 1.
هذا دابا est égal à 1. On sait que درنا on sait que زعما حنا درناها في الآخر، وبالتالي فإن دابا عندنا الليميت ديال هذا هو الليميت ديال هذا في هذا، في الليميت هذا في هذا الليميت، هذا الليميت شنو هي واحد، هذا في واحد هو وبالتالي فإن الليميت ديال هذا هو متفقين؟ مزيان. نمرو دابا الأخرى، إلا كاين شي حاجة قولوها باش نبسطو ليكم. دابا هنا نفس الشيء لو كنديرو باغ كالكول ديريكت غتلقاو فورم انديتيرميني. الوغ ولا فورم دانتيرميناسيون نحاولو نردو هذا، نردو هادي واحد اون ليميت دو ريفيرونس، يعني ليميت دو ريفيرونس، ولكن ما دارت لنا مشكل، اذا نحاولو في شي واحده اخرى هي هادي، اذا سميتو نديروها هكا، ولكن ما عندناش اكس لتحت او دينوميناتور، دونك جبناه بهذا هاهو متفقين اكس، لو كان نختزلو يبقى يرجع لنا سميتو. لاحظنا بان كاين عامل مشترك، on peut factoriser parce qu'il y a un facteur commun. On va factoriser. Ça, c'est quoi? C'est le produit de deux fonctions. Il peut être égal au produit des limites. يعني الليميت ديال هذا في الليميت ديال هذا غنشوفوا دابا الليميت ديال هذا شنو هو لان مبلا ما نكتبوش لان هذا ساهل، ما كاين حتى شي اشكال سميتو، غنكتبوا الليميت ديال هذا شنو هو الليميت ديال هذا ناقص الليميت ديال هذا، لان واحد نشوفوا بعدا اولا الليميت ديال هذا ونشوفوا المشكل، الا كان فيه صفر راه هو اللي غيبقى، الا كان لانفيني واحد لانفيني ما كاين ما كيديرش شي حاجه. اذا الليميت ديال هذا شنو هي الليميت ديال هذا هو ناقص الليميت ديال اكسبونونسيال دو اكس سور اكس، وهذا كان عرفناه هو الليميت دو ليكسبونونسيال دو اكس سور اكس هو بلس لانفيني، قلت يلاه شفناه، هو limite de x, de l'exponentielle de x sur x, lorsque x tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini. مزيان. وموان كيولي موان لانفيني. مزيان. إذا وهذا دابا الليميت ديالو شنو هو؟ موان لانفيني، وهذا هو بلس لانفيني، بلس لانفيني فوا موان لانفيني، وموان لانفيني. متفقين؟ إذا فالليميت اللي كنقلبوا عليها هي هذه موان لانفيني. المرة اللي من بعدو هذا لا ميثود درناها في الاخر في اللي قبل، ولكن درت بروميير ميثود دوزيام ميثود باش نفسر لكم واحد لا ميثود اخرى. اذا غنوضعوا وبما ان سميتو راه اكس دابا طوندغي موان لانفيني وهذا وهذا هو في الحقيقه كاين شي سميتو، اذا ملي اكس طون فيغ بلس لانفيني موان اكس دابا طوندغي كوا فيغ موان لانفيني، اذا كغونت اكس va tendre vers موان لانفيني. متفقين؟ وكنعرفوا بان لي ليميت دو ليكسبونونسيال دو اكس لوrsque اكس tend vers moins l'infini هو زيرو. اذا غيكون عندنا هذا راه الليميت ديال هذا هو زيرو بلس دو هو دو. مفهوم؟ اذا نمروا دابا للطريقه الثانيه. كنعرفوا بان ليكسبونونسيال دو موان اكس ايكال 1 سور ليكسبونونسيال دو اكس. اذا هذا نكتبوا على هذا الشكل. ما هو الليميت ديال هذا؟ اللي كنعرفوا بان هذه الليميت دو اكسبونونسيال دو اكس ايكال لوrsque اكس تون فيغ بلس لانفيني ايكال بلس لانفيني، دو هذا لان هنا عندنا بلس لانفيني هو 1 سور بلس لانفيني هو زيرو، وبالتالي فان الليميت ديال هذا هو ده. ان شاء الله باذن الله تعالى لا يوفقكم غنديروا ان شاء الله في الحصه المقبله لي ديريفي ان شاء الله. حاولوا تديروا بوز وتكتبوا هذا الشيء اللي سميتو هما ان شاء الله. والسلام عليكم.